Coucou, ça va, لاباس عليك؟ Tu vas bien? Super. هادشي راه ما غيتمسحش حيت comme c'est une histoire. Oui, je شهر الله sais. يهلا الله، هادشي راه ما غيتمسحش. لا لا، ماشي شهر يهلا. Ouais, bon, tu as écrit que c'est une histoire de mafia, c'est du chalala halala. Oui. Ah, ok, je vois. Tu as quel âge? Bah, déjà, alors, دابا, j'ai entre, قولي, entre 23 ans et 28 ans. D'accord, حبيبه، tu vis où? Tu vis au Maroc ولا برا المغرب؟ لا، أنا برا. D'accord. وشنو هو Déjà, المشكل؟ بعدا, avant de commencer, j'ai envie de te féliciter, بعدا, pour la femme que tu es aujourd'hui et pour le courage اللي عندك. Merci. Et بغيت نقول لك بلي tu es une maman incroyable. Merci. وضحيتي بزاف د الحوايج باش تقدري توصلي des messages. Tu as raison. يعني vraiment تبارك الله عليك، وانا je te prends comme exemple. انا راه كنفيق بمايا، كنعس بمايا، دايره الصور صحاباتها باش نقول لك. Merci. Merci beaucoup. Ça me fait و grâce à toi, j'ai évité des problèmes اللي كانوا vraiment يقدروا، عرفتي شنو كان يقدر يوقع. يعني vraiment merci beaucoup. Ça, avec plaisir, حبيبه، avec plaisir. Alors نعاود. خليك معايا دقيقة، خليك معايا دقيقة. Bien sûr. Ok. Alors, qu'est-ce qui se passe, ma petite chérie? Alors, l'histoire ماشي ديالي انا بالضبط، ولكن انا بطريقه ما حتى انا je suis طرف في القصه. D'accord, حنا انا معاك. يعني انا تلقيت راسي في واحد المعمعه، في واحد الروينه، الخيال العلمي. دابا هادشي اللي كنعاود لك راه بحال شي فيلم، وغادي تسمعوا شي حوايج pour la première fois. Alors انا ما غاديش ن préciser فين كاينه بالضبط في l'Europe، ولكن انا كاينه في واحد البلاصه، ياك، فيها الجبال ما بين المانيا وفرنسا وبلجيكا. زيدي، ايوا. واخا كنت ديك الساعه يلاه طلعت l'Europe، ما عنديش طلعتي باش تقراي؟ تقريبا يلاه طلعت باش نقرا. دابا صيفطوك والديك تقراي؟ اه، صيفطوني والدي نقرا، طلعت تما باش نقرا. انت شميتك شميتك قفرتيها، كملي. شنو قلتي؟ Vas-y, vas-y، صيفطوك والديك تقراي، ايوا. صيفطوني والدي نقرا، جيت بوحدي، je me suis installée، كريت، تخربيق، tout allait bien، بخير، حتى غادي نتلاقى مع واحد البنت كتقرا معايا في المدرسه. هذيك البنت شحال كان عندك من عام في هادشي؟ 18، 19؟ لا، كانت عندي، كنت في les vingtaines.